وبينما تمشي آمناً في حديقتك، قد تكون تدوس بقدميك على إمبراطوريات كاملة، ناطحات سحاب عملاقة تبنى في صمت مرعب، جيوش جرارة تخوض حروب إبادة طاحنة، وعمليات جراحية في غاية التعقيد تنفذ بدم بارد في قاع الأرض. مرحباً بكم في العالم السفلي، أهلاً بكم في حلقة جديدة من علم الحياة. دعونا نقترب من تلك الأكوام الطينية الميتة في الصحراء الأفريقية الحارقة. ادخلوا معنا إلى مملكة النمل الأبيض. نحن هنا أمام معجزة هندسية مستحيلة. جيش من العمال العميان تماماً يبنون قلاعاً تناطح السحاب مقارنة بأحجامهم، لكن الكارثة ليست في البناء بل في النجاة من جحيم الصحراء. صمم هؤلاء العميان نظام تكييف مركزي، شبكة أنفاق معقدة تسحب الهواء الساخن وتطرده للخارج عبر مداخن علوية، لتبقى الحرارة في الداخل 30 درجة مئوية، والهدف حماية مزارع الفطر السرية في أقبية المملكة. من أعطى هؤلاء العميان شهادات في الديناميكا الحرارية؟ ومن رسم لهم هذه المخططات قبل ملايين السنين؟ نغوص أعمق نحو غابات الأمازون، حيث الرهب الأخضر طوابير لا نهاية لها من النمل قاطع الأوراق يحملون أوزاناً تسحقهم في مسيرات ماراثونية. لسنوات خدع العلماء وظنوا أنهم يأكلون هذه الأوراق، لكن الصدمة المدوية كانت حين راقبوهم في غرفهم المظلمة تحت الأرض. هؤلاء ليسوا مجرد جامعي طعام، إنهم مزارعون محترفون يمضغون الأوراق، يحولونها لسماد عضوي ليزرعوا فطرهم الخاص. والأخطر من ذلك إنهم يدركون خطر الأوبئة، يحملون على أجسادهم بكتيريا حية تفرز مضادات حيوية طبيعية يرشون بها محاصيلهم لحمايتها من التعفن. صيدلة متطورة وحرفة زراعة يمارسها النمل قبل أن يكتشفها الإنسان بآلاف السنين. نرفع رؤوسنا نحو الأشجار العالية لنشاهد هندسة الجسور الحية. النمل النساج يواجه تحدياً مرعباً. كيف تقرب ورقتين متباعدتين لصنع قلعة آمنة؟ الإجابة: الجسد هو الجسر. يتشابكون، يمسك كل عامل بخصر زميله، ويشدون بأوزان تفوقهم مئات المرات. لكن اللحظة الأغرب لم تأتي بعد. فريق اللحام يتقدم، لا يحملون خيوطاً عادية، بل يحملون أطفالهم. يمسكون بيرقاتهم الصغيرة بين فكوكهم ويمررونها كإبرة خياطة حية ذهاباً وإياباً، لتفرز اليرقات حريراً لاصقاً يدمج الأوراق إلى الأبد. تناغم مرعب، لا قائد يصرخ بالأوامر ولا مهندس يوجه العمال. فكيف تعمل هذه الآلة الحية بهذه الدقة دون كلمة واحدة؟ والآن اتركوا الهندسة والزراعة واستعدوا لمشاهدة رعب من نوع آخر. في هذا الركن المظلم لا توجد رحمة. الزنبور الزمردي اللامع في مواجهة صرصور يفوقه حجماً وشراسة. معركة خاسرة؟ لا، الزنبور لا يريد قتله. القتل رحمة لا يريدها، إنه يريده حياً ومطيعاً. ينقض الزنبور كجراح أعصاب محترف ويوجه حقنتين. الأولى تشل حركة الصرصور مؤقتاً، والثانية هي المعجزة المرعبة. تخترق إبرة الزنبور دماغ الصرصور مباشرة، تبحث عن نقطة عصبية بحجم شعرة وتحقن فيها سماً يسلب الإرادة. الصرصور حي، لكنه تحول إلى زومبي مسلوب الإرادة تماماً. يمسك الزنبور بقرن استشعاره ويقوده ككلب أليف مطيع إلى قبره المظلم، ليزرع فيه بيضة وتأكله اليرقات حياً. من أين حفظ هذا الجراح الصغير خريطة المخ البشعة هذه؟ ومن علمه تركيب مخدر يسلب الإرادة ولا يقتل؟
نخرج من هذا الكابوس المظلم لنصعد نحو السماء، حيث عبقرية الرياضيات والفلك. النحلة، تلك الحشرة الرقيقة، كيف تخبر السرب بمكان حقل زهور يبعد كيلومترات؟ لا توجد أجهزة تحديد مواقع ولا خرائط. الإجابة تصيب بالدوار. تدخل النحلة الخلية المظلمة وتبدأ ما يعرف بلغة الرقص الاهتزازية. من خلال زاوية ميل جسدها بالنسبة لجاذبية الأرض تخبرهم بالإحداثيات الفلكية بناء على موقع الشمس، ومن خلال سرعة اهتزازها تعطيهم المسافة الدقيقة بالمليمتر. السرب يفهم هذه الإحداثيات المعقدة في الظلام التام، وينطلق كصواريخ موجهة بدقة فائقة نحو الهدف. كيف لحشرة أن تدرس الفلك وتحسب حركة الشمس المتغيرة في السماء؟ هنا ترفع الفيزياء والبيولوجيا المادية راية الاستسلام. العشوائية والصدفة العمياء تقف عاجزة ومثيرة للسخرية أمام هذا التعقيد المرعب. الإجابة تكمن في كلمة نرددها كثيراً دون أن ندرك رعبها: الغريزة. والغريزة هنا ليست رد فعل أعمى، بل هي شفرة إلهية، برنامج تشغيل معقد ومثبت مسبقاً في أدمغة هذه الكائنات. هؤلاء لم يدخلوا جامعات ولم يقرأوا مراجع، لقد خرجوا إلى الحياة مزودين بكتالوج كامل مسبق الصنع. هذا التعقيد المذهل وهذه الدقة التي تحبس الأنفاس تصرخ بحقيقة واحدة لا تقبل الشك: من المستحيل للصدفة أن تصنع جراحاً أو مهندساً أو عالم فلك من حشرة بحجم ذرة رمل. خلف هذا العالم الدقيق عقل كلي مدبر وحكمة إلهية بالغة توجه كل خلية تنبض في هذا الكون. الخالق عز وجل لخص هذا السر بكلمات قاطعة: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. إنه الوحي الإلهي الفطري الذي يحرك خيوط هذا العالم الصامت. في المرة القادمة التي ترى فيها نملة تسير أو نحلة تطير، احذر أن تستهين بها، فأنت تقف أمام معجزة تتنفس. السؤال لكم الآن: أي من هؤلاء العباقرة أصابكم بالصدمة والرعب أكثر اليوم؟ شاركونا في التعليقات. وإذا كنتم مستعدين لكشف المزيد من الشفرات السرية لهذا الكون، فتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. شكراً لمتابعتكم، وإلى اللقاء.